قبل لا تشتري تلفزيون، شنو هو اكثر شيء لازم تركز عليه؟ شوف صديقي، لازم تحدد نوع استخدامك شنو، واللي غالبا بيه ثلاث اقسام: gaming، تجربة مشاهدة سينمائية، او تصفح اعتيادي. يعني اذا انت من جماعة الالعاب، شنو تحتاج؟ شاشة تدعم ال 120 هرتز او اعلى. لازم الشاشة تدعم منفذ HDMI 2.1 على مود تنطيك الدقة الحقيقية اللي بعض الالعاب تدعمها، توصل الى 4K 120 frame. ولازم يكون بيها وضع العاب خاص او game master حتى تنطيك افضل تجربة العاب ممكنة. واكيد لازم تكون من نوع QD mini LED او الفئات العليا من ال QLED حتى تحصل على افضل تجربة لون اسود ممكنة. اللي يدورون تجربة مشاهدة سينمائية، انت هنا تريد شاشة تكون مستمتع من تشوف بيها اي نوع من انواع المحتوى، من ناحية التفاصيل، الالوان والحجم. فالشاشة اللي تاخذها لازم تكون من نوع premium QD mini LED او الفئات العليا من ال QLED، لان النوعيات هاي راح تنطيك لون اسود حقيقي، وبشكل عام تجربة سينمائية كلش حلوة من ناحية الالوان والسطوع والتفاصيل والحجم، اكيد حسب المكان اللي عندك. اما اذا انت انسان بسيط وتريد لك شاشة بس للتصفح، فموضوعك كلش سهل. انت تدور على شاشة تكون حلوة وبسيطة، وهذا الشيء راح تحصله بنوعيات مثل LED او الفئات الاقتصادية من ال QLED اللي راح تأدي الغرض وبنفس الوقت يكون سعرها مناسب. و TCL توفر لك كل هاي الفئات من الشاشات باحجام واسعار متنوعة تناسب جميع الاستخدامات.